في حاجة ولا يا خديوي؟ ده آخر مرة كلمت مالك كان امتى؟ يعني من حوالي 5 6 أيام. تسأل ليه؟ أمال إيه دي؟ إيدك! ترى يا خديوي أنت حاجة في مخك ولا إيه؟ هتتهمني أنا بموت مالك ولا يا صاحبي؟ انسى صاحبي ومش صاحبي وجو الصعبانيات ده. انساه! أنا وبيني وبينك رسالتك لمالك هي اللي بتتهمك. اسمك ورقم تليفونك، مش أنا اللي بتهمك. أنا مش هدافع عن نفسي يا خديوي. لا دافع. دافع عن نفسك يا مينا، عشان لو ما دافعتش قسما بالله هفضيك. لا مش هدافع عن نفسي يا خديوي، لأن كل ده عدت علينا تشهد ليها مش عليا. حتى لو شفت 100 رسالة زي ديت. ده اللي أنت معتمد عليه، إن أنا مش هصدق. بس أنا المرة دي مش هكدب عيني وأصدق يا مينا. لو مصدق اقتلني يا خديوي. اقتلني يا خديوي! أنت اللي بعت الرسالة دي. أنت ولا لا؟ ايه ده يا خديوي؟ الموضوع مش موضوع رسايل. بس لو انت شاكك في صاحبك وعشرة عمرك بينا، انا اللي بقول لك اقتلني يا خديوي. ارجع! اقتلني يا جدع! ارجع! مش راجع! ارجع! مش راجع يا خديوي! في يا خديوي؟ ايه اللي حصل؟ خاين. ايه ده؟ في ايه؟ عشان تبقوا تصدقوني. هدفنوه في الغسالة. يلا معايا. خش معايا. خش. يا ابني ما تلونش، انت بتلون غلط. لا مش غلط، الشجر لونه اخضر مش احمر. هو شجر برد احمر. ماما واحنا هنفضل قاعدين هنا ومش راجعين بيتنا؟ لا. قومي يا اسر افتحي الباب. بابا اهلا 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 حبيب بابي، وحشتني يا قصوره، وحشتني يا حبيبي. اهلا بلبله، ايه الحلاوه دي؟ وحشتني يا بلبله، وحشتني يا قصوره. امال فين جدكم؟ كلهم نزلوا ومفيش غير ماما. اه طيب، هاجيلكوا تاني يا ولاد. استنى يا وليد، انا عايزاك. اطلعوا انتوا يا ولاد العبوا فوق. اقعد. انا عايزه اقول لك كلمتين. انت بقى فاكر نفسك ايه؟ انا ماليش كلام معاكي. ابويا وامي مش هنا، نزلوا يجيبوا حاجات مع هند، وانا في كلمتين عايزه اقولهم لك. نعم. طول الفتره اللي فاتت وانت سايبني هنا ومطنش، انت فاكر بقى ان انا هضعف وارجع؟ اللي انا فاكره يا سما ان تاني يوم المشكله بعتلك مسج، قلتلك ارجعي بيتك، فكر بهدوء. لكن للاسف انت ما ردتيش. لا وايه؟ عملتيلي بلوك كمان. ده اللي انا فاكره. ومش فاكر بقى لما كنا عند الست غزل كنت بتتكلم معاها ازاي ومتجاهلني؟ ولا كاني كنت قاعده؟ ودي مش اول مره. فيها ايه لما اشكر في اختك؟ غيرانه منها مثلا؟ لا مش غيرانه منها، غيره عليك مش منها. انا عارفه كويس قوي ان انت من يوم ما عرفتنا وانت عينك على غزل وكل اهتمامك ليها، ولما ما اديتكش ريق اتدورت بقى على سما. بس كنت فاكره ان كل ده هيتغير بعد الجواز، بس للاسف ما حصلش. الكلام ده مش حقيقي. انا ما انكرش ان غزل ليها في قلبي معزه كبيره، بس دي معزه الاخت يا هانم.
انا ما انكرش ان انا في يوم من الايام كنت معجب بيها، بس كل الكلام ده راح لحاله اول ما اتجوزتك، وما فضلش في قلبي ليها غير كل احترام. عارفه يا سما، على فكره بقى هي احسن منك. ايوه، احسن منك في كل حاجه. ده رايي اللي انا ما كنتش قادر اقوله لك طول السنين اللي فاتت عشان انت كنت مراتي، بس دلوقتي الوضع هيتغير وهقوله لك. الفتره اللي انت بعدتي فيها وعانيتي كانت فتره كافيه قوي عشان افكر واحسم امور لازم تتحسم من زمان قوي يا سما. مش مبسوط معاكي، مش مرتاح، مش عارف اكمل. انت طالق يا سما، طالق. من ساعة ما كتبتي لي الكومنت على الفيلم وانا ما بطلتش افكر فيكي، عشان كده في الاخر طلبت ان انا اشوفك. وانا فكرت كتير قوي قبل ما اجي ولا لا، لان ما عنديش استعداد اسمع الدرس اللي انت سمعته لي المره اللي فاتت. كانش درس، كان كلام وجع لي قلبي، كنتش بنام بسببه، عشان كده كنت عاوز اقوله. ارتحت لما قلت اللي قلته؟ انا عارف ان كلامي وجعك. يمكن ما وجعنيش وقتها، بس لما فكرت فيه وقارنت ما بينه وما بين اللي انا عارفاه عن نفسي وجعني قوي. ما بقتش بعرف انام من ساعتها. قصدك ايه؟ قصدي ان انا كنت انانيه قوي يا نادر، ما كنتش بفكر غير في مصلحتي. كان كل فارق معايا انا وبس، كان عندي استعداد ادوس على اي حد عشان خاطر مصلحتي، ويا ريت في الاخر حققت اي حاجه. بالعكس، انا خسرت كل حاجه. خسرتي ايه؟ خسرت ثقة غزل فيا ومنظري قدامها، وهي كل اللي بتفكر فيه لحد دلوقتي ان هي تلمنا حواليها رغم كل اللي احنا عملناه فيها. انا كنت انانيه قوي، ما بفكرش في الدنيا غير من زاويه واحده بس. اما بقى بالنسبه لموقفي معاك فانا مش هقدر اتكلم فيه لانه محرج جدا بالنسبه لي، بس كل اللي اقدر اقوله لك انا اسفه. انا اسفه ان انا ما قدرتش حبك ليا. انت تستاهل واحد احسن مني، تستاهل مستقبل احسن. انا اذنك انا اسف. استني، اقعدي. هند، انا حاسس ان ربنا بيديكي فرصه تانية عشان تعوضي كل اللي فات، فرصه انك تشوفي نفسك من جديد، تحاسبيها، تصلحيها، تراجعيها. كان على غزل اختك، انت ممكن تراضيها وتاخديها في حضنك وتقوليها تسامحك على اللي فات. ولو لسه حاسه ان انا أليق بيكي، انا كمان بتمنى ان انا ابقى جزء من مستقبلك. انا لسه بحبك يا هند، وما بطلتش احبك ولا لحظه.